على المدن التركية، وما أدى إلى مقتل أتراك من بينهم شاب في 17 من عمره. شكرا. بالنسبة لمدينة الرقة، يبدو أن هناك بعض المدنيين الذين اختاروا العودة في وقت مبكر، وإزالة الألغام والمتفجرات الموجودة في المدينة والتي زرعها تنظيم داعش قبل مغادرته المدينة. هؤلاء يتعرض الكثيرون منهم لخطر هذه القنابل والمتفجرات قبل إزالتها. لم نحصل على أي عمل كاف لإزالة هذه الألغام، وليس صحيح أن البعض يقول أن العملية العسكرية كانت دقيقة أو أكثر دقة في التاريخ وهلم جرة. فهناك ألغام ومتفجرات في جميع الأماكن التي يسكنها المدنيون، وهذا ما يثير قلقنا فيما يتعلق بعودة النازحين واللاجئين. التفويض الممنوح يركز على المدنيين داخل سوريا، فلا أعرف ما يحدث على الجانب التركي من الحدود، فسأكون مهتم بأي تقارير قد تزودني بها. نحن نشعر بالقلق البالغ بشأن الآلاف الذين يفرون بسبب العملية الجارية في مدينة عفرين. السيد إيجلاند، هل لك أن توضح مسألة الضحايا في مدينة الرقة، عدد الانفجارات التي وقعت وعدد؟ إذن مشاهدينا، الإنترنت، وبفضل ذلك نحن كمشغلي الاتصالات نعيش وننشط، فهناك نوع من التعاون الضروري. ويبقى موضوع البيانات والمعطيات. في خصوص البيانات يجب أن حسب الأجيال هناك حساسية مختلفة. فالشباب مثلا عندما نقول لهم ألا ترى مانعا أن تعطي بياناتك الشخصية إلى انستغرام أو تويتر، فهم لا يرون مانعا ويعطون بياناتهم بكل أريحية وكل حرية. وهناك مسألة حقوق الحفاظ على البيانات الشخصية، وأيضا حق فسخ تلك البيانات من بنوك البيانات لهذه المؤسسات. أعتبر أن نحن الكهول وكبار السن حساسون كثيرا أمام هذه المسألة أكثر من الشباب. ثم هناك منظومات يمكن أن نقوم بإرسائها، فعندما تبحر على الفيسبوك فهناك شروط عليك أن تقبلها. نفتح حسابا أو خدمة ونستخدم تلك الشبكة أو تلك الخدمة بسرعة، وهناك قيمة مضافة. وأعتقد أنه علينا أن نعمل على تعليم الشباب وأن تعمل تلك المؤسسات حتى نعمل على حماية البيانات وأن نتحكم في هذه البيانات. وفي العالم الرقمي نحن كمشغلين لدينا دور هام نلعبه، ويجب أن نقوم بهذا الدور. ليس هناك منظومة مثلى، فنحن نعمل على تلقين الشباب حول مختلف الانحرافات المحتملة
في هذا المجال وعلى حماية بياناتهم، وهذه مسألة هامة وتربوية. التعاون مع الجافا ما قاله ستيفان ما هو الدور الذي يمكن أن يلعبه المشغل؟ أعتقد لا يلعب أي دور. نحن مكتب بريد، ومكاتب البريد يوزعوا كتب الإشارات والكتب والأدلة التسويقية وغير ذلك، لكن يجب على المشغل، وأنا متفق مع ستيفان، هل أن الشخص الذي يوافق على خانة من خانات في الصفحة هل تم إعلامه وهل يعلم ما هو بصدد القيام به أو ما هو بصدد فعله؟ لنعرف ما هي البيانات التي يستخدمها فيسبوك أو جوجل، فهذا يتطلب وقتا طويلا. فأنا يمكن أن أكون شابا وأعطي صوري، ثم لاحقا عندما أصبح كهلا لا يمكنني أن أبرر ما قمت به أو ما حملت من صور، وبالتالي يجب أن نعلم الشباب بالحق. ونحن نعمل في مجال إنتاج البروتينات الحيوانية، وإنتاج البروتينات بشكل اصطناعي وبشكل ذكي. فهناك شخص يفكر بشكل مختلف. Là, on se rapproche de la fameuse créativité dont parlait tout à l'heure Jacques, parce que c'est vrai que مجال الإبداع هي مؤسسة تكنولوجية سعيدة، وكل مبدع هو بحاجة إلى مثل هذه المؤسسات. لدينا مكتب مؤسساتي، ومؤسسته أصبحت على شاكلة معبد. نتحدث عن الإبداع. فإذا ما أتيت إليك غدا وأقول لدي فكرة ممتازة، هل ستطلب وقتا للتفكير أو ستستثمر مباشرة؟ أنا أريد تشبيب مؤسستي وأخصص 10% من وقتي لاستقبال الأشخاص. هناك 1200 شخص في مؤسستك. نعم، أنا متأكد أني قابلت الجميع، وأحاول أن أقدم 3 أو 4 محاضرات في الشهر في جميع بلدان العالم حول الإشهار وحول أهمية الإشهار. وأعتقد أن كل منا له واجب نشر ما له من معارف. في أورانج نتحدث عن التكنولوجيا. عندما نكون مشغل اتصالات، هناك ما تقترحه أيضا إلى جانب الخدمات التقليدية كالخدمات المصرفية. نحن نقدم الشبكات ونصدي خدمات في خصوص الشبكات، فإن الثورة الرقمية أصبحت واقعا، ونحن نقوم بهذه الخدمات، ولهذا نحن نستثمر في هذه الشبكات. لكن لا نقوم بذلك فقط، ولا يمكن أن نكتفي بذلك فقط، لأن العموم والمستخدمون ينتظرون أكثر منا، وهناك العديد من الفرص السانحة يجب أن نستغلها، وكل شيء أصبح رقمي. فأكثر الخدمات اليومية التي نقدمها عبر المحامل الرقمية،
وبالتالي هذا يفرض على الأطراف الفاعلة في العالم الاقتصادي أن تراجع سياستها وأن تؤمن بالدور الرقمي، والرقمنة تتسارع في العالم وهناك فرص سانحة. وقررنا أن نعمل في مجال لم يفكر أي شخص في أننا سنعمل فيه، وهو الخدمات المصرفية الرقمية. وبالتالي يمكن أن يكون لديك بنكا في جيبك وتقدم أو تحصل على الخدمات بسرعة وبشكل استثنائي، وهذا ما نقوم بإفريقيا. وأعتقد أن تونس أمامها هذه الفرصة السانحة، حيث يمكننا أن نتعاطى اقتصاديا دون الحاجة إلى التعامل النقدي بالنقود. فهناك 700 مليون صيني يتعاملون اقتصاديا بشكل لا مادي، وهذه فرصة كبرى وفرصة سانحة كبيرة تقدم لنا، ولها كلفة مرتفعة، ونحن نعمل على تسريع هذا التقدم التكنولوجي وعلى تحسين القدرة التنافسية. وتحدثنا على الجانب الصحي، وهناك خدمات نقدمها في مجال الصحة، وكل ما نقوم به اليوم بفضل العالم الرقمي يمكن أن نقدمه بشكل أفضل بفضل الرقمي. ونحن يمكن أن نكون مشغلا ليس في جانب الاتصالات لكن متعدد الجوانب، ويقدم خدمات يومية. ونعتقد أنه بإمكاننا أن نقدم هذه الخدمات. إذن في ظرف 5 أو 10 سنوات تغيرت الأمور، واليوم خلال متابعتي للنقاش أرى أن هناك عديد المهن وليست هناك مهنة واحدة في الاتصالات. فاليوم يمكن أن تكون في عالم الاتصال وأن تكون في عالم الإشعار. فماذا عن عالم الغد؟ نعم، في 10 سنوات القادمة سيشتغل الشاب في 10 مهن، و50% من المهن التي سيتم العمل فيها غير موجودة اليوم. نعم، وهذا شيء متم بعد 40 سنة عندما يكون الشاب يدخل الشاب إلى الحياة المهنية، وهذا شيء ممتاز. وكنا في السابق نعمل ضمن ثقافة واحدة، ويمكن أن نغير مسيرتنا المهنية في يوم من الأيام. وهنا يجب أن يتغير العالم، وعليه أن يتأقلم مجددا، لأن هناك القدرة على أن نضع أنفسنا موضع تساؤل. إذن أعطيت الكلمة إلى ثلاثتكم، وهناك أسئلة من القاعة، فسأطلب من المضيفات أن تعطي الميكروفون إلى القاعة. هل أنتم مستعدون للإجابة على الأسئلة من الأشخاص من هذا الكلمة؟ شارك هذا الصباح ليلى بنزينة، فهناك ردود فعل قد تأتي من القاعة. ربما نبدأ بطرح الأسئلة، فإذا لم يتم سماع أسئلتكم سأكررها. نرجو منكم إعطاء الميكروفون، الرجاء رفع الأيدي حتى تراكم المضيفة. Normalement, ça va marcher. Ça y est, ça marche. نستمع إليك سيدتي. لدي سؤال يتعلق بمؤسساتكم، وكيف تم تنظيم مؤسساتكم لإدراج أو إدخال الرقمية والتكنولوجيا الرقمية
حتى يكون الحرفاء والمستخدمين في اتصال مع التكنولوجيا الحديثة، لكن هناك مساوئ. فكيف نظمتم أنفسكم على مستوى هياكلكم لإدخال المنظومات الرقمية؟ لديكم 45 دقيقة للإجابة على سؤالي. شكرا نيلة. سأخذ الكلمة. سأعتذر على مقاطعتكم. سيادة رئيس الجمهورية متأخر، وهو سيأتي وسيكون هنا بعد 30 أو 40 دقيقة عفوا، وأعتذر عن ذلك. هذه بعض النقاط التي لا يمكن أن نتحكم فيها نتيجة برنامج زيارة الدولة الرسمية هذه، والتي لا يتحكم فيها أي شخص حتى نحن في فرنسا لا يمكن أن نتحكم فيها. من سنجيب على سؤال نيلة. Mais juste parce que Naïla, elle est à plein dans le digital. Il y a même le côté French Tech Tunisie qui voudra développer et qu'on aimerait développer ici. Sur sa question, qui veut lui répondre? من يريد الإجابة على هذا السؤال؟ Non, mais le propre des organisations, c'est de grossir et de devenir plus lourdes. Nous, ce qu'on essaie de faire, c'est de les isoler physiquement. تقوم بالمؤسسات هي أنها تتطور بشكل كبير لتصبح مؤسسات ثقيلة، ونحن نحاول أن نتفادى هذا الجانب. فإذا ما كان لدينا مشروع فنحن نعمل على تطويره ونرى ما هي النتائج التي سيؤدي إليها هذا المشروع حتى لا نقوم بخنق المؤسسة عبر الأنشطة الجديدة. السيدة بنمامي هي مديرة عامة لمركب جامعي خاص في تونس، وهو أول مركب جامعي خاص. أود أن أفهم أكثر أسرار المدرسة 42، ويمكننا أن نخلق مدرسة 42 في تونس. هذا سؤال موجه إليك بزافي. المدرسة 42 هي مدرسة مختلفة، حيث نبحث عن أشخاص من خلفيات اجتماعية مختلفة، ونحن نبحث عن هؤلاء الأشخاص خاصة ضمن أولئك الذين عاشوا أوضاع صعبة، والأساتذة يساعدون هؤلاء الأشخاص على تعلم مهنة أو نشاط. وأعتقد أن هناك أشخاص هنا يفكرون في بحث مثل هذا المشروع في تونس، وأعتقد أنه علينا توجيه هذا السؤال إليهم. سؤال آخر. أنا تونسي فرنسي، وأعيش منذ 6 سنوات في هذا البلد، واكتشفت في هذا البلد أن تونس ليست الجمهورية التونسية، وأن الجمهورية التونسية ليست تونس. هناك مئات من المؤسسات على كامل تراب البلاد، والمشكلة وأنا سوف أدلي بشهادة هنا هناك 99% من المؤسسات توجد في تونس، و40% من الصادرات تخرج من تونس، و80% من الواردات تمر عبر تونس. وتونس اليوم بالقرب من الجزائر، وهناك طرقات سيارة تتطور، ويمكن أن يكون هناك اقتصاد داخل المنطقة. تبرقة تبعد ساعة عن عنابة، والكاف تبعد 3 ساعات عن قسنطينة. فهناك قطاعات يمكن أن تعطي ديناميكية اقتصادية إلى تونس، وأدعو المستثمرين والمؤسسات الفرنسية لملاقاة المؤسسات التونسية 100% تونسية، لأن هناك آلاف من المؤسسات التونسية، مؤسسات صغيرة جدا ومؤسسات صغرى متوسطة في جابس وصفاقس وقفصة وصفاقس والقصرين، والتي تعطي إلى تونس قدرة كبيرة، وأعتقد أنه علينا أن نعمل على تطويرها. فهذه المؤسسات هناك شباب يمكن أن يبادر، لأنه بإمكانه أن يتقاضى مرتب
500 يورو أو 2000 يورو في فرنسا مقابل 350 يورو في تونس. ومن جهة أخرى هناك ديناميكية يمكن أن نخلقها عبر خلق قيمة مضافة في هذا البلد، وخاصة عبر هذه القيمة الإجمالية على كامل تراب البلاد التونسية. شكرا على مداخلتكم. أقترح عليكم أن نأخذ فترة استراحة، لأن رئيس الجمهورية ورئيس الحكومة سوف لن يأتوا الآن. سنعود في الساعة 31 دقيقة. إذن بإمكانكم الخروج لشرب كأس ماء، ونعود بعد ربع ساعة. إلى اللقاء.